سلام، كنتمنى تكونوا بخير. هذا واحد l'auberge اللي زوين بزاف بالمناظر الطبيعية ديالو، فيه الشجر بزاف، فيه هاد الجليسه هادي الفوق. صراحة غزاله بزاف، وكتهبطوا وكتلقاو la piscine. بالنسبة ل l'auberge تقدروا تباتوا فيه، اللي بغى يبقى ولا اللي بغى يبقى مهم كثر. وفيه la piscine، اللي بغى يجي غير على ود la piscine. في هاد الجليسه اللي حدا la piscine، فوق منكم الداليه ديال العنب، وفيه حتى هاد الجليسه هادي اللي فيها شجر ديال الكركاع، شجر ديال التوت، كاينين شي فواكه صراحة باقيين خضرين، ما عرفتش شنو سميت ديك الفاكهه. مهم فيه الظل ديال بصح، وفيه واحد المنظر زوين بزاف. هادي الخرجه ديال la piscine، فيه جوج خرجات، وهذا هو l'auberge. بالنسبة للناس اللي بغاو يجلسوا زعما نهار ولا اكثر، صراحة زوين بزاف.